السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه رأيكم في المفاجأة الحلوة دي؟ هنعمل السندوتش الجبار ده مع بعض النهاردة. ساندوتش زاكس او بيج زاك بطريقة سهلة جدا جدا. هنقدر نعمله زي اشهر المطاعم وبكمية وفيرة جدا، وان شاء الله هتبقى المقادير على قد الايد. بنص كيلو من البانيه هنقدر نعمل السندوتشات الحلوة دي كلها. يلا بينا نبتدي الوصفة. لكن ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل اشعاراتي ووصفاتي الجديدة. وما تنسونيش في اللايك. يلا نسمي بسم الله علشان نشوف الوصفة وجمالها هنعملها ازاي. اول حاجة هنا معايا حليب، نص كوباية حليب، ومعايا صدور البانيه مقطعة زي ما انتوا شايفين كده. توم باودر، بصل باودر، ملح وفلفل، بابريكا وجنزبيل. معايا كيس اللي هو بتاع السندوتشات، الكيس التلاجة. زي ما انتوا شايفين كده انا هفضي كل التتبيله جوه الكيس، لان طريقه التتبيله بتاعتنا هتبقى في الكيس المره دي. وهحط كمان الحليب. تقدري تستعملي ميه على فكره، لكن انا بحب استعمل الحليب لانه بيخلي اللحمه تبقى جوسي وطريه جدا. هحط بقى الملح لاني ما كنتش حاطه الملح مع التوابل، نص معلقه من الملح. وهدوب التوابل كلها مع بعض زي ما انتوا شايفين. بعد كده هنزل بقى بالفراخ، كل قطعتين لوحدهم، وبعد كده هقلب واحط تاني قطعتين قطعتين لحد ما اخلص كمية الفراخ كلها. شايفين كده بقى بتتغلغل كلها جوه التتبيلة وبتشرب التتبيلة كويس جدا وتبقى شبعانة. دلوقتي بعد ما حطيت الكمية كلها زي ما انتوا شايفين جوه التتبيلة زي ما هي جوه الكيس كده، هربط الكيس. شايفين مليانة تتبيلة. هربط الكيس كويس جدا وهحطه في التلاجة من 4 ساعات ل6 ساعات. انا بقى هسيبها يوم كامل، يعني هعملها بالليل وهطلعها تاني يوم الصبح. دلوقتي هحطها في التلاجة. دلوقتي بقى هنحضر مع بعض صوص الجبنة. معايا جبنة شيدر اهي مبشورة، وزبدة، وكوباية حليب، وممكن استعمل كمان شوية جبنة موتزاريلا لو انتي مش عاوزة بلاش. اول حاجة هحط الزبدة كده في الطاسة. انا مش هعمل بشاميل ولا هعمل اي حاجة، احنا هنعمل بطريقة جديدة. ومعايا نص معلقة صغيرة بابريكا. طب ليه بتحطي البابريكا؟ لان الجبنة بتاعتي مش حمرا، دي جبنة صفرا، فعشان تديني اللون الحلو اللي احنا بنجيبها من بره. وحطيت الحليب، وهحط شوية فلفل اسود، مش هحط ملح خالص، انا هستكفى بالملح اللي هو بتاع الجبنة. حطيت كمان الجبنة الموتزاريلا، وهنزل بقى بالجبنة الشيدر كلها بالشكل ده. وهفضل اقلب كده طول ما هو اللبن بيغلي معايا، طول ما هي الجبنة بتاعتي هتسيح باستمرار ومش هتاخد معايا وقت خالص. طبعا مش هبطل تقليب لحد ما الاقي القوام بتاعها بقى ناعم. شايفين ابتدت تسيح اهي، هتسيح معايا، وكل ما بتسيح لونها بيفتح. زي ما انتوا شايفين بقت ناعمة وزي الحرير كده، بقت كويسة جدا. انا هطفي عليها النار ويلا بينا بقى علشان افضيها في العلب بتاعتها. شايفين؟ عايزه اقول لكم ريحتها وطعمها يعني حكايه بجد. انا ولادي، يعني انا دلوقتي هامله الكوبايه دي، والكوبايه التانية هتبقى نصها. الكوبايه اللي هي تبقى نصها دي انا ولادي خلصوها وهم جنبي، يعني مسكوها كده كلوها بالمعلقه. بالهنا والشفا. زي ما انتوا شايفين اهو، ادي العلبه دي انا مليتها كلها على اخرها اهي، وهيفيض شويه صغيرين، فانا هفضيها في العلبه التانية. هتعمل حوالي نصها زي ما انتوا شايفين. القوام بتاع الجبنة تحفة جدا، وكل ما بتسيبيها بتمسك كمان، يعني ممكن بعد كده تزوديها شوية حليب وتخففيها. طريقة تحفة جدا، والطعم في منتهى الجمال وغنية جدا. دلوقتي بقى انا هشيلها في التلاجة لحد ما نيجي نعمل الوصفة بتاعتنا، علشان خاطر تبقى جاهزة معايا لحين استخدام. ممكن تعمليها وتحطيها دايما في التلاجة لأي سندوتشات للأولاد، بتبقى جميلة جدا. دلوقتي هشيلها في التلاجة ويلا نبتدي الوصفة مع بعض. دلوقتي هنبتدي الوصفة. معايا كوباية ونص من الدقيق، وهحط عليها 3 معالق من النشا. هو ده هيبقى الغلاف بتاع التغطية بتاعنا. هحط عليها معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وشوية صغيرين بقى من الملح والفلفل، يعني هبهرها على بسيط جدا. وهقلب الخليط كويس جدا زي ما انتوا شايفين. معايا في البولة التانية شوية مية عادي من الحنفية. وهجيب بقى الفراخ بتاعتي هطلعها من التلاجة. شايفين؟ شربت التتبيله كلها. انا هشيلها من الكيس واوريها لكم. شايفين؟ ما شاء الله عليها، شربت التتبيله كلها، مفيش ولا نقطه طالعه منها. دلوقتي بقى هقول لكم على السر. اول حاجه هنسمي بسم الله، وهنمسك قطعه البانيه هنغطيها بالدقيق كده،
وهوريكم تعملوها ازاي. انا مش عايزاكم تضغطوا عليها ولا تغرقوها وخلاص. انت هتمسكي البانيه من تحت لفوق زي ما هما كده، من تحت لفوق من تحت لفوق، ما تضغطيش عليها ابدا. ولو شفتي حته مثلا متنيه ولا حاجه هتفكها من بعضها وتقلبي من تحت لفوق عادي، وحته زي كده هتغلفيها عادي خالص. شايفه؟ بعد كده هتنزليها في الميه وتطلعيها في ساعتها، وهترجعيها تاني للدقيق بنفس الطريقة. شايفة التعريجات بقى اللي احنا بندور عليها بره اهي ابتدت تبان معايا، وهتعمل الشكل الحلو اللي احنا بنحب نشوفه في البانيه زي ما انتوا شايفين. وهرجع اقلبها تاني من تحت لفوق لحد ما تتغلف كلها جدا جدا وتاخد الكفر، يعني يكون سمكه كويس جدا. دلوقتي هشيله بقى كده وانفضه كويس. شايفين التعريجة باينة ازاي؟ هقربها لكم كده عشان تشوفوها، تحفة جدا. دلوقتي انا مشغله النار على الزيت، لازم الزيت بتاعي يكون حامي جدا جدا. شايفين الشكل حلو قوي؟ دلوقتي هروح على الزيت، انا اختبرت الزيت اهو شكله بيغلي. هحط عليه بقى ايه؟ البانيه. اول ما تحطي البانيه هتلاقيها دايما كده، يعني في نفس اللحظه اتحولت لقطعه بانيه كريسبي وفي منتهى الجمال. شايفين؟ في لحظتها كده على طول. دلوقتي يا جماعة تريكاية بس عايزة اقول لكم عليها. انت دلوقتي حطيتي قطعتين البانيه دول، ما تروحيش تعملي بانيه تاني في الدقيق. استني لما تخلصي دول وتشيليهم كمان من الزيت، تروحي بقى تعملي الباقيين وتجيبيهم، يعني تكوني موطيه على الزيت. طبعا مش هتاخد معاكي الحكاية ثواني، بس ايه هيكون احسن وهتخلي الوصفة هتطلع معاكي حكاية بجد. شايفة شكلها بجد خيال. هحط بقى القطعتين الباقيين وهروح اكمل باقي الفراخ كده في الدقيق وهغلفها كويس، وهخلص بقى لكل الكمية. شايفين؟ طبعا انا مش عايزة اقفل الكاميرا، عايزة اوريكم قد ايه هي بسرعة جدا بتتحول. يعني بصي، يعني ما شاء الله عليها، التعريجات بتاعتها بتبان بسرعة جدا وبتاخد كمان لون تحفة. ما شاء الله عليها. هخلص الكمية ويلا بينا. دلوقتي بعد ما خلصت الكمية، ايه رأيكم بقى في قطعة البانيه؟ بجد تحفة، بتتكلم عن نفسها. ومعايا بقى الخس بتاعنا اهو، معايا بيبروني زي ما انتوا شايفين، ومعايا الجبنة، ومعايا الساندوتشات والكاتشب. هجيب بقى طبق كده، وهنجيب الفينو اللي احنا جايبينه اهو، اللي هو الخاص بالزاكس اللي احنا هنعملها دي. هحط بقى الجبنة اللي احنا عاملينها في البيت اللي طعمها جميل جدا من تحت كده، وهنبتدي نحط عليها الخس بتاعنا. طبعا ممكن تجيب الكابوتشا، لكن بصراحة ما كانتش متوفرة عندي. مفيش احسن من الخس البلدي بقى. وهنحط عليها بقى قطعة من البيبروني كده، او الحلواني، او ممكن كمان تركي مدخن، يعني اللي موجود عندك تحطيه. والساندوتش كده بقى جاهز، يعني شوية بقى كاتشب بقى وهيبقى حكاية. دلوقتي بقى علشان نعمل الساندوتش الحلو بتاعنا اللي هو الكبير جدا بتاع زاكس ده، هنحط بقى خلتين كده اللي هما بتوع الشيش طاووق، وهنبتدي ان احنا نثبت بيها العمود بتاعنا. وهنجيب تاني ساندوتش وهنعمله برضو بنفس الطريقة. هنحط الجبنة بتاعتنا بالشكل ده، وهنحط الخس بقى. شايفين؟ هلبسها كده في الخلة وبتنزل معايا بسهولة خالص، وهرص الخس عليها واحط قطعة البانيه. شايفين كده؟ حلوة جدا. واحط بقى ايه؟ التركي او البيبروني زي ما قلنا، واحط قطعة الفينو التانية، وهتبقى معايا احلى ساندوتش في منتهى الجمال. هخلص بقى باقي الكمية بتاعتنا مع بعض وهنرجع عشان نقدمه. ايه رأيكم بقى بعد ما خلصنا كده شوية بطاطس؟ عشان ايه؟ نكون حبشنا الموضوع كله. وبكده تبقى خلصت الوصفة. ويا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والشير. ويا رب الفيديو كده يكون عجبكم وتقولوا لي في التعليقات، وان شاء الله الوصفة تعجبكم. والسلام عليكم.